السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. شكون اللي جات اليوم le 25؟ Normalement راكم عارفين شكون اللي جات عندي. غادي ندير الحنة وديروا له الحنة وديروا له الحنة. اليوم راني فرحانه، اليوم عندي الحنه. زغرتو يا البنات، زغرتو. هي هي اليوم الحنه. غزلان غادي دير الحنه، ماما غادي دير الحنه، انا يا العروسة. غزلان راه مخطوبه، جات على الخطبة. واش فيك غزلان؟ العروسة راه عند الباب. انا اليوم عرسي وانتي خطبتك، وماما حتى هي عرسها على خاطر لقينا لها تركي. غزلان هادي تاع الخطبة ما تحملهاش وكان بالزعاقه، هاد الكلمة ما تحملهاش وكان الشكا والماس. صح، سحبنا كلامنا. غادي ما تتخطبش، غادي اليوم الحنة تاع غزلان. هكا تبغي يا ويلي شراب سكرني زعام. على بالك غزلان القرعة خضراء ولفتي القرعة، الناس دروك يقولوا صاي غزلان القرعة هذيك خضراء. زيدي زيدي تما دروك. Olmaz sevgilim. Olmaz sevgilim. شوفوا بناتي حنة عندهم اليوم الحنة، العرس تاع امهم. اف ديري اف، حسبها بنتي دارت ال vernis. اول مرة دير الحنة. ساره مرحبا بك. غدا عندها الطيارة، وكي جات لعندي قالت لي كيف الحانوت، قلت لها غير قولي لي ال sachet ورا كي دايرتها، الا كي جاية بطاكسي ساشيات هذوك. الحمد لله ما نسيتي حتى حاجة. راها بدات البنات دارت لهم الحنة. غزلانه تسنى الدور. كي تسناي واش نديري كاع اليد ولا غير صباع؟ ندير هاد الصباح. ديري هاد الصباع ماما. انتي واش نديري؟ انا ما نديرش، ديري غير نتوما. نديري والو، ندير لك tattoo هنايا هكا هنايا هكا هنايا. لا في خاطري نديرو صح. ايوا سماكم تشربوا، سماكم قرعه خضراء راها باينة. استغفر الله. قلت لها لا عندك هذا غير الصودا، هذا غير صودا اللي سي مساكين في البلاد ما يعرفوش هذه الصودا تاع الليمون، قرعتها خضراء. ها هي ما الزعافره فيها اليوم تبات ما تصبح. مولات تركيه كما راكم تشوفوها، عطيتها غير الزريعه. غزلان ça va ولا لاباس؟ الحمد لله. شوفوا ساره راه جايبتها. حي عليك هذا غير تاع الصغار. معليش خير موالو. هذه تشوفيها تاع الصغار. غزلان بدات غزلان. شوفوا انا مازال ما درت والو. غزلان ماشي تبدي وديروا له لحالنا. غزلان عاد كي رفدت الورد ومشي تحني، الدعوة ما راهش تعجب. انا قريب نجهزها. اشكم Benim adı yazayım mı? Senin adı yani. Tabii yazacağım benim adım. Nerede istiyorsun? Ben bakayım نكتب اسمك. Merhaba. Orada mı? Burada mı? İyi kimse görmesin. قال لي تما، قلت لها غاية ما كاينش اللي يشوفها. قال عاود طلعها لفوق عاود دارها بجباتها. كي قلت لها ما كاينش اللي غادي يشوفها. اما ben şey China yazacağım. Yani Ahmet ama harfler China kimse anlamaz. Şimdi ben normal Ahmet yaz. Burada China yaz. Sıkıntı yok. Bak ben senelerdir yazmışım. Bak. Bakayım. Bak. Burada ne yazıyor? Gözükmüyor ki. Gözükmüyor ki. Gözükmüyor ki. قال لي شوف انا كاني كاتبها. غزلان كتبي اسمي. واه صح. انا نكتب غيزو وين كي بغيتها. ساره الله يعطيك الصحة. ندير لك وساده من الفوق ولا كاش حاجة؟ لو كان دير يدها برك على وساده يكون احسن، تقرب لي. ايوا اشكم orada bir yastık getirir misin lütfen? İstemiyorsun, ver ona bize. Bize lazım o yastık. ماشي غزلان وما هذيك الخاتم كي راه طايحة عليك غزلان. اختي تبغي اختي الذهب الابيض، تبغيش الذهب الاصفر. شي كيما انا، شتو كاع انا واختي ماشي ما نتفاهموش، كل وحده وسم تبغي. جاتك الطابوري لهم، وري لهم كيفاش درتها لكم. يعطيك الصحه، عندك غير ال gourmette هذاك هزي واحد توجد. لا لا، هذاك ما يتوشيش، لا. وري لهم هنا غزلان هنايا، جاتك شابه، يعطيك الصحه. تور من دروك. تيا انا ما نديرش. ها هي دي سندس راه ماشية تبدي. باش ندير انا هاي هاي هكا ولا هكا؟ هادي موالفه. غادي ندير هكا، معليش هذا خليني ندير بها هاي. انا ديري لي هكا هذا. هذيك هادي. هذا نبغي هذا. OK، هلا اصلا غادي تجي طالعه معاه من يا صح. بسم الله. واحد لهنا، واحد لهنا، من هنا يحبس. OK. صح. ايوا هي دي كيما راكم تشوفوا معنا. قلت لك البنات صباع قلت الاخر. لكم. لا. ها. ديروا زوج صباعات. كاع صباع هنا. ديري لي كاع صباع. كاع صباع ها هما. داخل هادو العروسه. وهنايا هذا طالع. هي صاي، ديري لي كاع البنات قلت صباع. لكم وعد الحر دايرين عليه، قلت لكم بلي غادي نولي، وليت لا. والله لا ولات نص ربي. لا لا. نص ربي ولا جيتي. انا عندي الكلمة الحمد لله. لا، لا، يعطيك عندك الصحه. الكلمة. والله انا عجبتني، شوفوا. امين امين. الله الله يسقد لها يكمل الطريق. يكمل لك بالخير. امين. ان شاء الله واسمعوا وتهنوا. الله يبعد عليك ولا تحرم. وقفي لها وسمرات منا. يا مزية. هذيك الصحة خالتي، شنو نقول لك، الله يحفظك. ان شاء الله غدا توصلي بخير. امين يا رب. انا حابة نديك اغازي وكان طيارتهم ما نديش فيها لا مال. لا، ما كان والو، ان شاء الله توصلي بخير. جيتي معاهم ولا jamais اغازي؟ هي دي سندس راه ماشية تكمل. هني. Yavaş. Baba eline bak annenin. Top هادي سندس تبغي حاجة معمره، عيني هكا تعمر غير بحاجة معمره. لا تحسبي لنا يا فوق درت الحنه، تعرفي بيني وبين الحنة هذه قرن وزماره. من نهار اللي تزوج ما درتش الحنه، من نهار اللي تزوج ها والله. بعد عوام. بعد عوام. Bu ne? Yani التليفون يصور. يا مور هاني. يا مور وري لهم تاعك. يا مور كاع صاي قلعتها. لا لا، غدا تفونصا. غدا تشوفيها هي تخرج صفرا ومن بعد غدا من داك تولي معاهم foncée. ايه هو شابه. وري شوي تاعك اليف. يو راه ماشي تقصلها شعرها، ماشي تقصلها شعرها، ماشي تقصلها شعرها. yüzüne şimdi nereden alıyor? الجزر. قال لي قلتي لي غادي تكتبي احمد، وين راه احمد؟ باك çiçek yaptım. Olmaz mı? Bana ne çiçekten Sen ya? benim gülüm. Olmaz mı? Kandırma adamı. Yazacağım. قلت لها راني درت كتبها لك في بلاصة ديالك. بالجاكوار بالجاكوار. جاكوار تقعد. بالجاكوار. جاكوار جاب. جابت لي الجاب. كيف بدلتهم اليوم؟ كيف كيعيطوا لها؟ جاكوار جال. جاكوا جال. غادي ديري جا، انا قلت لك انا حنا déjà مش كتصوري؟ هي صور. لا. جاكوار جال هو اللي يقعد شهر. جاكوا جال تقعد un mois. غادي نكتب. Annesi gibi değil. Sen bunu يا مور. لا. Pardon de. قولي لها pardon. Pardon de. Ne için? Niçin هذا يقول؟ بسم الله. يا ويلي، روحي عند باباك، روحي ماما عند بابا. ما تلعبيش بالمقص، ماشي ملاح. ما كزام. Kesti mi? روحي عند بابا. Kesti mi? روحي عند باباك. دوك يخسروها لها كامل واليوم. Bir yerde sürmeyin Allah aşkınıza. Allah'ım. الله راكم تشوفوا انا قريبا نكمل العروسه. واش خرج العروسة من باب الدار؟ صح، جات روعه. القلعة هذا الكبير، القلعة. Normal. القلعه، خليها دوك انايا حلات لي. عجبتك الهربة؟ عجبتني. يا باش. وما صورينيش ما شي بان. لا ها راه يبان كيش. وجههم ترى وجههم. راني انا قريب نكمل البنات. قعدي ليها وصورينا، قعدي قعدي خير. تي من بعد ديري مونتاج. يا ويلي. ماشي مشي كاع قريب قريب باش تصوري وجهها وجهها. حنا قريبا نكملو. ايوا غزلان شتي؟ راني نشوف. كيفاش حنايا. شوف انا غير هكا وانا بزاف عليا. قلت لك هذه تاع الحنه. وهي هاك هاك هاك. خرجت لها غدايدها في المرة اللي فاتت كيما درتلهاش. درت هبات غير على بطل انايا. الذهب انا حاسه روحي نخدم العروسة على بالكم. والله لا حاسه مع عروسه ان شاء الله. انت نهار اللي تزوجي ان شاء الله عاد روحي ندير لك انا. ان شاء الله. ولا لا ندير لك. جيبي الدرس تاعكم دار. شتي انا نجيب العرضة. يا عمري. غير قولي لي la date وفعلنيها في اليوتيوب وانا راح تلقايني عند الباب. OK. اسلا ويجي. حنا الاولى. لا لا. نروح نزغرت لك ونجي. انا نعرف نولول. نعرفوا نولولوا ونعرفوا نتسوقوا ونعرفوا. عرسي الاول انا زغرت في عرسي. بوحدك؟ لا زغرتوا معايا بصح وليت كي نصيب الغفلة نقول لهم درقوني شو درقوني. ماشي غير زغرتي طويلة زغرت غاية. هي ما قنعونيش صغاريتهم قلت لهم هو وخرجت زغرتي والله ما نعاودهاش ما نزيدش لا لا بصح غيقولوا. لا لا والله لا بصح كل واحد وكيفاش بالك حتى ما زغرتيش بالك هو ربي ما كملكش. ربي سبحانه. تعرفي انايا من قبل ما نتزوج كنت دايرة l'alliance باش الناس كي زعما كيتبعوني ولا نقول لهم بلاني مخطوبه غير نكذب على الغاشي. شاريه alliance تاع ذهب بلي مزوجه ماشي حتى باش تاخذي العرسان. ايوا لبست الشدة شحال من خطره، شحال لبستها في العراس؟ 3 خطرات ولا 4 خطرات. غير العروسة اللي تخرج نلبس الشدة يقول لك الشدة ماشي مليحة نشد معاها. علاه؟ انا بغي نشد نعاونها نقول كاين اللي ما يكونش عندها بزاف وعندها فاميلتها يشدوا معاها. كاين اللي ما يكونش عندها بزاف ولا كاين اللي ما عندوش، كاين اللي ما يكونش عندها بزاف. هي عاوده نهار عرسها وما كاين اللي ما يكونش عندها بزاف تقول لك روحي نشد معاها نشد تحسبيني متزوجة. يقولوا لي ما تلبسيهاش هي اللي كاع دارنا يقول لك ماشي مليح وما غاديش تتزوجي. la robe blanche وحده صاحبتي تزوجت موراها لبست la robe blanche يقول لك تلبسيها ما تزوجيش. دايرة كاع الصوالح اللي ما يتزوجوش تزوجت normal. c'est vrai مكتوب ربي والله راه غير مكتاب. ولا ربي كتب لي كما قال لك افترقت مع راجلي بعد الشر، ربي راه مكتب لي ولا ربي مكتب لي الكتلة هي الكتلة. عندك زوج بنيتات مع تفرقي باقيش بصح مكتب لي اللي جابوا زوج دراري ما افترقوش، كاين اللي عنده 10 دراري مفترقين بعيد الشر زعما بعيد الشر زعما بصح هذا مكتاب تاع ربي. ايوا المكتاب واحد يامن بالمكتاب. على خاطر لبست la robe blanche طلقني راجلي ولا كيما هذه راه تقول زغرت في عرسي طلقني، انا هادو ما نامنش بهم. حتى انا ما نامنش بهم. انا قرار انت تمشي راجلي انا بغيت نطلق. ايه بصح خاطيت زغريته خاطيت زغريته صبرت من بعد ديت قرار يعني قرار مصيري قلت انا نعاود حياتي احسن. وهذه الشخصية تاع بنادم كما قلت ماشي بالتزغريته هذيك تبدلت شخصيته، هو اصلا باللي زايد هذيك هي عقليته صح هكا. انا تفكيري هذا هو الله اعلم. déjà ربي راه كاتب هكا، ربي راه كاتب لك ملي تزادي كيفاش تعيشي حتى اللي تموتي. قال لك الزواج والموت و قضاء والقدر. كامل مكتوب. ديري اللي بغيتي، يدي راني عطيتها لك. ديري المهم عمريها. جات روعه. صاي هذا الخو هنايا واش نديرو؟ وانت قلتي لي باغا على جهة. لا تجي غير هذيك على جهة. واش من الخوا راكي باغي يعاود؟ لا ما كيش تشوفي غزلان الخوا كيعرف ديريها كاع حنا وكان لا ما تكتبي لي ولا نزعل. لا كون درتي لها كاع حنا هكا كي بكري كانوا يديروا الصباعات الفوقانيين وهاد الصوالح. زينو نهار اليوم صحة عندكم. هنايا واش ندير البنات؟ قولوا لي واش لا كاين واحد الصبية اللي درتها الاخرى ثاني اللي درتي وريها لهم. وريهم الاخرى غزلان. يبان لي ندير غيد وحده. لا دير غيد وحده. لا شوية طشيتها منا. كتبي لي بالجاكوار تاعك ولا مش عارفه كيعيطوا لها. شوفي تبغي نزيد لك هذاك الصبع لهنا. زيدي لي غير هاد الصبوعه غير هنايا. ويا ربي يا هذيك اللي وراتها هذيك الكبير كيما الشوابين تاع بكري كانوا يديروا الوشام هكا اللي باغية. لا كما البنت اللي زرتته لك هكا ديري في فوق في فوق في حاجة بزاف. انت ما تبغيش الذهب الاصفر، انا ما كيش تشوفي الذهب الاصفر. ما تقوليش ولا كتصوري فيا. راني نصور فيك. يا قلبي سندس على حقيقتها. ديري يدي ولا ما نديرش؟ واش ما كتقولي؟ قولي لي ندير يدي هذه ولا ما نديرش؟ بس بخاطرك ديري احسن. ايه ها تخلع لك احسن. صبري نجبد لك الموديل. سيمانه وغادي تمشي. ديري واش ما بغيتي تكتبي هنا اسم راجلك كتبيه يقعد غير سيمانه. هذا يقعد سيمانه نقعد في الحال. هذا شهر وهذا سمانه. خيري راجلي ديريه باللي ما يقعدش بزاف. وانا تاني ديري لي اسم سندس. قلعي غير دورماس. على ماكش باغية دورماس. انا كنت باغية نكتب هنايا غيزو. ويا ربي. وهذه اللي بدك في يدك شابه. سندس تهبل تهبل هذه بنادم. إيه، هذه صحيح. هذه اللي كنت عليها. انا غادي نتمشى في الطريق غير هاك. غزلان واحد ال commentaire جاني في ال mur تاع التليفون في ميزك واسمه هو. واسمه هو غير ما الخير. تزيدوش ديروا يدكم على فمكم كيف تضحكوا، هادشي عندكم وراثي. وراثي. انا كتبتها نقولها بوسه من الفم شناهي. انا ما عنديش بوسه كبيرة. ولا ما عنديش انا سمايل هوليوود، انا عندي انا سنان. عندي Hollywood smile بصح فيا طبيعة كان يقولوا لك هنايا الاتراك عيب كيما ال cure-dent هكا ديري سنانك. ما حنا في الجزائر كاين اللي هكا يدير سنية بال cure-dent normal، بصح حنا خاصك ديري يدك على فمك. حنا عندهم عيب واحد يضحك يضحك وتبقى وتقرعي عيب، ما تقرعيش قدام الناس، ولا تقرعتي قدام الناس نقولوا لهم pardon الا زعما ما عندكيش كيفاش ديري وجات هكاك خرجت. تقولي للناس اللي الجماعة تقول لهم pardon حنايا لا نقرعوا، ما يقولكش حتى مصحتك. لا راجلي يقول لي مصحتك وانا نقول له pardon. حق لا تقري هذيك حاشاكم. المهم واللي يقولوا عليها حاشاكم واللي ما يقولوش عليها ما انا يا ودي normal. المهم تقريعه normal. ما يبغوش. لا ما يبغوش. كاين اللي يعيف كون ياكل c'est pour ça حنا توالفنا كاين بزاف كاع الاتراك هكا كيضحكوا يديروا يدهم في فمهم، يبقاو هكا يقول لك حتى البلاغم يشوفوهم تاع فمكم لا عيب. c'est pour ça توالفت، ما عندنا لا عقده من فمنا لا مسنانا لا والو. انا الحمد لله ما عندي حتى problème، غير ثاني ما عندها problème. شوفوا انا هاد اليد دارتها لي يعطيها الصحة، جاتني تهبل. غزلان دروك جات في بلاصتي. اليد الزوجة بغيت كيما هكا. تعرفوا شحال كانوا يعجبوني هادوك الشوابين اللي كانوا يديروا هكا لوشام في يديهم، نموت عليهم هادوك الشوابين، بغيهم. غزلان تعقلي عليهم هكا كانوا يوشموا بكري. دروك غزلان راها دير جاكوار وا vert déjà. غزلان دروك اسمك كديري جاكوار. شوفوا غير انايا هكا يا ويلي واش نقبض التليفون. ما خسرتهاش. علاش خسرتيها؟ لا ما خسرتهاش، خسرتهاش الحمد لله. غزلان واش ما كديري؟ نبض القلب نبض القلب. غزلان راه كرهتني دروك بصح ما عندي ما ندير. علاه كرهتك كتبريد؟ على خاطر راني نعلق عليها زعما نبض القلب. ايوا تقول لك انا نبغي روحي القلب دارته لك على حساب قلبك غزلان. كبير. غزلان راه قبضتها قبضتها واش باغية تضحك. واو هنا تقدري تزيدي لي حرف. واه شنو تزيدي لي حرف؟ راني نستنى la suite، راني نستنى استناي. ايوا الحرف الحرف اكدوا لي على الحرف غزلان. ما هو الحرف اللي غادي نديروه؟ واسد. غزلان الجاي شنو ندير؟ ديري الحرف اللي تبغيه اللي تبغيه. لا ديري لي هنايا كتبي هنا ديك infinité سندس. غنكتبك سندس. كتبي. لا ما ديريليش خاطري، ديري لها الحرف اللي راه باغيتها. باغي نكتب. لا شوفي ديري هنا سندس. يا بصح كون قلعتي. ما عنديش الزرع عينتيني، شتي عينتني هذه كلبه والله الا كلبه. وانا هو زعما ندير انا غير نصبر. عينتيني قلتي لها القلب على حسب قلبي. تقلع حاجة. قلعي ال gourmette قلعي ال gourmette. ماما قلعي ال gourmette. قالت لك القلب على حسب قلبك. غزلان قلت حاجة مليحة ما قلتش حاجة ماشي مليحة. مش عارفه كي داير كي داير مش عارفه كي داير. سخانه طلعت لها غزلان صاي تربت مني صاي. شتي انا عندي هذا ال problème هذيك السندوس ما يقدوش يقلعوها لي، هذيك اللي تاع الزوجة اللي طاحت عليا. normalement تنقلع هذه ب opération سندس. هادي دير opération، هادي دير الوجع عندها. لا ندير opération على هذه اللي مش choquée منها. غدا ندخلك ال bloc. تبغي سندس اللي يهضر قدامها راح. ايوا صاي ما غاديش كاع نصورك لا قلبك ما نشوفه ما والو. البنات صاي كرهتها. صاي شافوا الاول ومن بعد تمحى معليش. والله لا القلب على حسب قلبك. لا حول ولا قوة إلا بالله. اليوم على بالكم شحال الساعة؟ بالك هاد الساعة فاتت ولا 10 وحنا عاد نحني وتقولوا غدا عندنا العرس. غدا خاصني نعرف، شوفوا الله يخليكم غدا ولا غير غدا اللي عندها العرس تعرضني. انا بتخرج ديك الحنة. ها ونمشي انايا، علاش درت الحنة؟ خاصني عرس ملاك، معليش المهم عرضوني باغي نجي. دروك كملنا مع الاسم اللي دارته غزلان، دارت وحده التاريخ خاطي، التاريخ تاعي وتاعها خاطي. دروك دارت يا ويلي، شوفوا ما راها تولول من جهة 02 زيدي غزلان، غزلان ما زايدش في 02، زيدو عاودوا اسم راها تكتب لها هذاك ال un واسم ال 11 باينة 11 لا 12، غزلان زايدة في ال 11 في نوفمبر، واسم نهار السابع هذا يبان لي سبعة غزلان. اوه مع من تلاقيتي؟ المهم بحاجة هذا 02 12 21 هذا ولا واسم 20 واسم كان عندك هذا الحدث باش نديرها في التاريخ، واسم وقع عقلك سنة 20 20 20 yes. شوفوا البنات واسم كتبت 02 12 2020 كاع les fans تاوع كاع راهم عندهم فضول هادي التاريخ واسم فيه. انا من les fans تاوعك غزلان، ماذا بيك تشرحي لنا هذا التاريخ واسم عندك فيه. ما غاديش تسمعوا. انني عارفته واسم هو. انا عرفتها الموت تاع امها الله يرحمها. كيتي انا والله لا راه في خاطري نديره tattoo تاع بصح. ايوا الله يرحمها ويسعدها. المهم 02 12 2020 واه يعطيك الصحة اختي يحفظك. زيدي. كيما صايب بزاف درت بزاف. يا ويلي شنو درتي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. انا شوفي راها معوله عليا اليوم ما عطات بحي حاجة. سندس خسرت لي اسمي، خسرت لي اسمي. مانيش عارفه كاع كيش تخسر. هي الحلقة راه باغية تكتب اسم راجلها. هكا كبيرة هكا simple صغيرة هكا غير simple. هنايا كي باغي Majuscule. Normal Ahmet işte. شوف كيش راه فرحان كي ما راه ماشي تكتب اسمها. شوفوا شحال راه فرحان. شو هوا جا شاروخان. شاروخان Ahmet, Ahmet. لا لا شاروخان خير، الناس كاع يعرفوك بشاروخان. Ahmet, Ahmet. ساعة كتبي لها احمد. نكتبها مايلة هكا؟ لا لا كتبيها هنايا. شوف كي راه فرحان. Arapça mı Türkçe mi yazıyor? عربية، كتبها بالعربية. العربية خاصك عربية ولا عربية ولا تركيه؟ Fark etmez nasıl istiyorsan. Aşkım zaten قال لك خاص ما كاش فرق، المهم يكتب. ماما قلت لك إيه. واه شوفوا كيما راكم تشوفوا معنا ابي باك. Vay Sündüz. واه سندس القلب دوكي غير عاود. Anladım, anladım. لكن سندس تحسبي راهم يقلعوا لها في الدم. هيا يطلع كاع majuscule ولا نديرها بال minuscule؟ بال minuscule majuscule الكتابة الاخرى ما درتش اللاتيني. Babam. Oy aşkım. Baba. هايدي. Tamam. Babam. Koya yok. Vay yok. Yok. Çeksene. راني نصور راني نصور. Anladı Gizo. قالت لك دوك تبارطاجيهم. قلت لك دخلني باش ندير ال tattoo يديني نعاود نخرج واحد بس حنخمم عاود نمشي عاود. احمد بالتي ولا بالدي؟ بالتي. T. شو كيش راه فرحان. صاي دروك على بالكم. نزيد دور ماس. Yok aşkım. لا لا. Aşkım Ahmet yaz. Hayır. Hayır. هذاك النبض ما يجيش مرتاح. ماشي واحدة ولا نبض واحدة؟ النبض ديال خصنا نوري لكم نقرب لكم. هاي. هاي كتبت لها احمد، دوكا مش درت لها قلب قدامه. Gelip ne yapacak ya? وهو راه فرحان. يجي وقت شوفوا. فاروق هذا راه ميت بالفرحه دروك، اليوم ما يرقدش. فهمتي علاش درت لك في الداخل في وسط؟ شوفي درت لها النبط والقلب. صاي دوك شاروخان اليوم ما يرقدش. ما يرقدش. شوفيهم. ماشي لا. زيد يا تباتي دوك يتصور. زيد لي بريد فامي. لا صاي. عجبتك؟ عجبتني وا. ندير لك اسف تاعها ولا شوفي شفت. لا مازال. كي تنشوف نشوفوها. ها وادي سندس وداك الطاطو، ها اليوم هو. عنده الوعده، اليوم ما غاديش يرقد اليوم شاروخان. هاي هاي. غير سكت. وهي يعطيها الصحة ان شاء يعطيها الله. الصحة والله يكفي لها ما تمنى. امين امين يا رب. راني درتها هنا وستناها تيبس باش نشوفوها لا صادقة ولا كي والو. هادي هذا الشيء تاع جديد على ديك. هاني ساره، merci beaucoup، ربي يعطيك الصحة، بارك الله فيك، ربي يخليك. شوفوا درت اسم احمد، راه ماشي لا فرحان اليوم ما غاديش يرقد. Gel gel göster onlara gel. درت هذا Göster الساعة. eline. Bakın. درت هذه معمره chargée. هذه راهي صفرا، غدا ان شاء الله تولي marron foncé. ايوا معليش. تخرج صفرا ومن بعد. وهذه جنة تاعي. هناك الزر؟ نشفت، تبدي تتقشر. قول لها ساره ربي يعطيك الصحة وبارك الله فيك، merci beaucoup. اي وحده عندها العرس هنايا في تركيا وتبغي دير تعيط لساره. نعم. وانا ماشية للبلاد، ان شاء الله تمشي بخير وتوصل على خير. انا ندير فيديو ما على بالهاش كاع بيا، شوف. كان جاية مع البزار، جاية مع عيني. المهم نقول لكم تهلاو في رواحكم. تهلاو في روحكم شيرات. تصبحوا على خير ودمتم في رعاية الله وحفظه. شوفوا غزلان واش دارت الايامور. سندس قالت لي كتبي لي اسم ماما. شو كتبت اسم؟ المهم احمد. يا مور كبرت وباغي اسم ماماها واسم باها. شوفوا دارت لي احمد وقال غزلان راه تخطط لليامور. يامور وريني شوف واش كتبتي. كتبت لها سندس. واي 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 واي، سندس واحمد بعد تحتها احمد. قالت لي هي اجي قولي لي احمد، كتبي لي. ايام مليح. المهم نقول لكم حنا وصلنا لاخر الفيديو البنات، هلا في رواحكم. لهيتي لي انا مانيش فاضيت لك دروك. لهيت لك راني. قبيلة كنت معاها. ايا نقول لكم يعطيها الصحة. جيت درت لها حنينتها. ومن وعد وفى نستعرف بها. حاجة اللي نبغيها انايا هي الكلمة، والله لو وعدتني وانا نسيت كاع بلي اليوم ال25، حتى عيطت لي اليوم وقالت لي، قلت لك اليوم ال25، انا كاع نسيتها والله لا كاع نسيتها، وجات ودارتها لي وغدا راها مسافرة ان شاء الله توصل بخير. ولا merci beaucoup، بوسه كبيرة، je t'aime beaucoup و je t'adore، وتبقى على خير كما فرحتيني ان شاء الله ربي يفرحك ويكملك بالخير. هذا ما نقول لكم، وانتم ليكم بوسه موسى بوسه كبيرة.